وشفنا احاديث، انا شخصيا سمعت كلام من معلقين فرنسيين vraiment معناها عمرنا ما سمعنا النوع هذا من الكلام من عند الصحافة الأوروبية، خلينا نقول. بالضبط، هو الرياضية. حتى في التعيينات، مثلا المقابلة الاخيرة نتاع الجزائر ونيجيريا، تم تعيين حكم ثم تم التراجع. الاسباب تجي اليوم الكاف، الاسباب يقول لك لانه يستعمل في حذاء مش تابع الرعاة نتاع البطوله. هذا سبب غير مقنع، والكابتن اكيد نجم ياكد. فضايح. فما contrat signé. لكن ما نتصورش ذاك السبب الحقيقي. لا، فلوس، لا، فلوس. الحقيقي ما فلوس. نتصورش كان يكون السبب الحقيقي. لا، تلبس. اي باهي وكي حكم دقيقة. لا، مش على لا. لا، وأنت لا، تتعين لا، فيه لا، على شنو؟ النقطة ذي، مش على الاخرين. voilà، لا، خليني. مش على تغيير الحكم. تغيير لا، الحكم في الامور. تم لاسباب اخرى واسباب تحديدا ما نحبش ندخل انا في الحاجات هذوما، لكن فما تشكي صار من نيجيريا على الحكم الاول، ثم تم تعيين الحكم الثاني واللي ادار المباراة كيف كيف. مباراة المغرب زاد تم معناها بدلوا الحكم، جابوا الموريتاني دحان كما بيداء موريتانيا. اللي كان ادار المباراة نتاع المغرب. بالتالي تحكيم، برشا كلام على التحكيم.